التحدي إنه نلعب بهذولا بس ما نسوي هيك بإيدينا، بس نلعب هيك، ما نلعب هيك، نلعب هيك. واللي بيطلع 9 أجوال هو الفايز، اللي بيجيب 9 أهداف هو الفايز. يلا بينا نبدأ مع المعلق الكريم فريد مقدار. في هذه اللحظات تبدأ مباراة عالمية قوية للهوكي بين النجمين جاد وإياد. طبعا في بداية المباراة دخل جاد هدف، وبهذا تكون النتيجة 1-0 لجاد. وتبدأ المراوغة من جاد، يحاول أن يدخل الهدف الآخر. جاد يحاول، جاد يا لعيب أيوة، يحاول إياد يصطاد الكرة، إياد يلعب، إياد يقاوم، إياد يسجل، لا لم تدخل الهدف. يحاول إياد، يحاول، أوه جاد يحاول يصطاد الكرة، إياد يسدد، لا لم تدخل. دخلت إياد، إياد يحصل على هدف والنتيجة 1-1. 0-1. يبدأ جاد مرة أخرى، إياد سرحان إياد يحاول، جاد يقاوم ويصطد ويشوط. هدف الله، هدف جاد. على النتيجة 2-1. على فكرة أنا المعلق مش أنت. المهم النتيجة الآن 2-1 لجاد. إياد يبدأ يصطد الكرة. إياد، جاد يحاول، جاد يراوغ يمين. ولعت المباراة، ولعت جاد وإياد. جاد لا يلا يا جاد، يلا يا جاد. إياد صد الكرة يا إياد، إياد سجل جول على جاد يا إياد. هناك يعني حرب عالمية بينهم. ولعت الأسطورة، ولعت. مباراة سريعة وحماسية بين جاد وإياد، والنتيجة 2-1 إلى جاد. جاد يحاول، إياد يصطد. لا تحاول. جاد هدف آخر لجاد، والنتيجة 3-1 لجاد. جاد يسجل هدف آخر على إياد. إياد يلا يحاول جاد، يسجل هدف آخر. النتيجة الآن 4-1 لجاد. يلا إياد يسجل هدف. النتيجة الآن 4-2، لكن إلى الآن جاد هو الفائز. جاد يبدأ الكرة، جاد يراوغ، جاد يحاول. إياد ينظر إلى الأسطوانة بعمق، يحاول جاد يحاول، وإياد يدافع. جاد يسدد جاد، ولكن لم تدخل إلى المرمى. إياد يقاوم ويسجل. جاد يحاول، جاد يضغط على إياد. جاد يلعب، جاد روح لعيب. إياد يصطد الكرة. مباراة حماسية قوية شيقة بين جاد وإياد. إياد متحمس، جاد يحاول، لم تدخل إلى الهدف. إياد يلعب، إياد يلعب بعنف. إياد يلا يا إياد. إياد يهجم وجاد يدافع. جاد يسجل هدف خامس لجاد. الله عليك يا جاد، الله. إياد يلعب ويسجل هدف إياد. النتيجة الآن 5-3، ولكن الفائز إلى الآن هو جاد. يصطد الكرة ويلعب جاد يلعب. طارت إيد إياد، ولكن لم يستسلم ويرجع ويعود إياد إلى الملعب بكل قوة ونشاط. جاد يحاول أن يسدد، ولكن
اياد يصطد بكل قوة. جاد يلعب الكرة، جاد يراوغ، روح يمين يسار، ايوه جاد يحاول، اياد يصطد بكل قوة. اياد، اوه اياد، يلا يا اياد يهجم ويدافع في نفس الوقت، وجاد يحاول ايضا لكن اياد يصطد. واو، هدف رابع الى اياد، والنتيجة الان 5-4، ولكن الى الان الفائز هو جاد. شد حيلك يا اياد، شد حيلك. اوه، هدف ثالث لجاد، والنتيجة الان 6-4. روح يا اياد، شد حيلك. اوه، هدف سابع لجاد، والنتيجة 7-4. يلا قرب تفوز يا جاد، يلا. جاد مولع، جاد مكسر الملعب كله. جاد يراوغ، جاد يسجل، واياد يصطد. اياد يحاول، جاد ايضا يحاول. اوه، جاد يمسك القرص، يحاول يراوغ، انظر الى نظرات عينيه، يا الهي ما هذا. جاد يحاول واياد يصطد. الملعب مولع اليوم. جاد، يلا يا جاد. اوه يا جاد، اوه اياد يهجم على جاد ويأخذ منه القرص. لا. جول، هدف ثامن الى جاد، والنتيجة الان 8-4 لصالح جاد. باقي هدف واحد على فوز جاد. يلا يا جاد، شد حيلك، واياد حاول جيب جاد. ما هحاول. ياي. هدف خامس لاياد، والنتيجة 8-5، ولكن لصالح جاد برضه. جاد يحاول الهدف الاخير. جاد، اوه يمين يسار يرجع، اوه اياد يهجم. اوه هدف. ليس هدف. جاد يعود مرة اخرى الى الملعب. النتيجة الان 8-5 لصالح جاد، فقط هدف واحد على فوز جاد. اوه طير ايد اياد يحاول، اياد يهجم بقوة، وجاد يصطد. اوه جاد يحاول، كانت ان تدخل الى الهدف. يلا يا جاد يحاول. اوه اياد يصطد الكرة. بقي هدف واحد على فوز. اوه هدف وجاد يفوز. وبهذا يكون جاد الفائز بهذه المباراة. يا ترى غرفته زعلان، كل مرة لما يخسر بيسوي زي هيك. هيك لصالحكم. لازم ما تخسر بتكسر الملاعب. هيك كيفي خلاص. تعال يا خسران، بتخرب الملعب وبتتفلسف. هيك كيفي، ما بديش اجي خلاص. تعال انهي الحلقة ولا بطلعك من الدوري. اوكي حكمل. ضلك. اوكي